اكو حكمه تقول: اذا اردت شيء بشده فاطلق سراحه، فان عاد اليك فهو ملكك، وان لم يعد فهو ليس لك من البداية. ليش الانطاك العمر تطي قفاك؟ الله. وتنسى واحد عمره ما فكر نساك. درت وجهك عني شي داير عليك البال، ونسيت التعب مالي هذاك، ورخصتني بسوق ما بي مشترين، ما اتذكر نزلت من مستواك، ومن لقيتك ما حد يعامل عليك، انا ذاك الباع روحه واشتراك. الله. ياهو كان يخاف من عندك عليك، وياهو من عيون شماتك حماك، وياهو من تعطش بديك يصير ماي، وياهو قلت اذكر علي الله هداك، بروح ضميتك وشماتك يجون، دوروا بي ولا واحد لقاك، ودورون بداخلك ضحكة ويجون، اقبال شمات برخص قالوا نطاك، فالة بلسانك كنت ذليت ناس، شو مخليني علج هسه شجار، شمعة بدروبك صرت ليش انت ريح، وضيعت كشخة مواعيد بهواك، بلي العثرة والنجم يطلع يخاف، بلي العثرة والنجم يطلع يخاف، وما طلع غير بهذاك الليل جاك، قلت له عينك خلى عينك، قال عينك، قلت له هاك وهاك ذل جفون اسويه غطاك، ادري من عنك درت وجهي نسيت، غير طايح تازه بجفوف الحواك، وانا طايح كلمة بلسان العذول، وحتى الاخرس طلع لسانه وراك، ناس نرحمهم يحط بابن ام عيب، الله. ناس نرحمهم يحط بابن ام عيب، وحملت عيوبهم كلها بجفاك، ايش قد رخيص البايع قال انت بيع بيع، هذا مو مال الجن وش ورطاك، غش جبت عمرك ولا وافيت يوم، وحتى غشيت الذي منه خذاك، حتى غشيت الذي منه خذاك. سلامتك.